السلام عليكم خوان، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي بخير؟ تحية لجميع السائقين وكاع المتابعين. اللي ما دايرش abonné دير abonné. اللي عنده شي سؤال او بغى يعرف شي معلومة يخلي لي commentaire. بالنسبة اليوم نحاولوا ندويو على موضوع ديال l'essai، انواع ديالو، شنو هي الصعوبات اللي يقدر يلقى الانسان. اول حاجه، بالنسبة لاي chauffeur، كان مبتدئ ولا كان حريفي، بحال بحال، ما عمرك تكون غادي دوز واحد l'essai تخلع ولا تقول يقدر يكون صعيب ولا يكون هادي. انت توكل على الله، ما مكتب لك الله طرف الخبز تما راه غتخدم، ما مكتبش لك الله راه ما عندك ما دير، راه عندك رزقك في جهة اخرى. الا ديتي معاك هاد الفكرة بعدا، au moins كتكون بخير في النفسانيه ديالك. حنا دابا نحاولوا ندويو على انواع ديال l'essai من السهل للصعيب، باش الانسان مثلا لا سمع شي شركة كدوز l'essai، واخا ما بقاوش مرتزقة ما كيديروش l'essai، تكون عندهم قوالب اخرى غندويو عليها. الشركات اللي عندهم chef و responsable و parc وهذه كتلقاهم باقيين كيديروا l'essai. Parfois كيديروا l'essai باقي الكاميوات ما جاوش، ها كيوجدوا الشيف. حنا نبداو ندويو على من السهل للصعيب، باش لا انسان لا كان دافع شي شركة وعيطات ليه قالوا لي راه كيديروا l'essai، كتكون عنده فكرة فاهم شوية. حنا دابا نبداو من اسهل نوع ديال l'essai، هو اللي كانوا كيديروا ولاد الفيكيكي. واش باقي كيديروا ولا لا؟ كنتي كتدخل توكل على الله، كيعطيك كاميو، بقيتي مديماري، هو هذاك قال لك démarrer انت، عطاك contact ولا قال لك راه فيه contact ديالو. كيبقى عندك احتمال يكون ال contact خدام ولا عنده bouton، حيت كيكون مرنك ليه contact، واخا كدورو ما يديماريش، توريك ال bouton. دورتي contact ما ديماراش لك، كتسرع عينيك واش كاينه شي bouton، كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك كاينه. واخا ديماريتي، اش كيدير لك هو؟ كيعطيك جوج لبانات بلاصي اللي على الحيط والمسافة ما بعيداش. غادي يقول هنا ديك الطوموبيله اللي قدامي اللي كانت كتبان لكم، وكيقول لك رجع مقاد بلاصي وسط دوك لبانات. ديك رجع مقاد خصو ما يهربش لك la panne، فين ما هرب لك كتبعو. ال principe ديال ال marche arrière، فين ما هرب la panne كتبعو، ولكن كتبعوها بواحد العوار، حيت la panne قصير دغيا كيجي عندك. شي راسك وحالتي كتعاود تسرح. حتى هنا القضية مزيانه. كاين واحد النوع اخر ديال l'essai، كيدير لك مثلا جوج باشيات ولا الموكات ولا ما عندكش مشكل، وكيبعد الكاميو، كيعنقر لك الكاميو ويقول لك دخل على جهتك. فهاديك دخل على جهتك خصك تكون حريفي. علاش؟ انت كتشوف المراية وكتجمع بواحد العبار وكتعاود ترجع، ولا شتي راسك وحالتي راه ما فيهاش مشكل تسرح. علاش؟ انا نقول لكم القصة اللي وقعت لواحد الصديق ديالي شيفور، مشى يدوز l'essai عند واحد الشركة، راهم دايرين ليها بانوات، قالوا لي يدخل بيناتهم. جا بغى يدخل، هرب لي شوية العبار، قال تنقرب عند ال panneau توشاه، هو يقول لي داك خاينا نزل. قال لي ودي حريفي نسرح ونرجع لك، لي راني قديم في الحرفة. قال لي كنتي تسرح قبل ما توشي ال panneau. قال لي دابا انت راه بحال ريبتي حيط. قال لي ملي بغيتي تسرح كنتي تسرح قبل ما توصل عند ال panneau تعاود ترجع، ما نقول لك والو. اذا لا شي العبار هرب لك ما فيها باس. المعلومة الانسان يعقل عليها، حيت راه normal، راه ماشي شي حاجة، راه تقدر يهرب لك العبار. نمشي نفوتو ال péage. حتى دابا تفاهمنا على l'essai على جهة الشيفور، هو كيكون ساهل وكاع لو حالتي خرج راسك، هبط الدجاجة ولا تلقى الدجاجة هابطة خرج راسك، ما فيهاش مشكل. كيبقى l'essai اللي صعيب شوية هو تدخل على جهة الكريسور. علاش؟ دابا باش تشد العبارة على جهة الكريسور وصل كانت شي داخله مضيقه صعيبة، كاين واخا تكون مبتدئ واخا تكون حريفي، ديما جهة الكريسور كتبقى صعيبة. واغلبيه الشيافر ملي كتجمع ما كتبقاش تبان لك واحد الجهة، ملي كتجمع ما كتبقاش تبان لك. اغلبية الشيافر كاين اللي كينزل كاع من الكاميو ما عندوش مشكل، كينزل يشوف مزيان هاد القضية، اللهم تشوف ولا تشوف شي حاجة وما تزربش، عمرك تزرب. حاجة واحدة اخرى، الانسان ملي كيبغي يدوز l'essai، كاين بعض الشيافر كيبقاو شادين l'embrayage، حيت اغلبية انت دوز في camion manuel l'essai، ما دوزش في كاميو. بحال واحد الاخ لقيتو كاتب انه مشى عند واحد الشركه، واحد كاميو في la ferraille ما فيه ما يتشاف، دوزو لي فيه l'essai، الفيتاسات ما كيبغيوش يدخلو. هذيك الساعة سول، قول لي خويا واش هاد الكاميو ولا نخدم فيه، باش تعرف راسك شنو كاين. واخا يبان لكم بحال هكا الاخوان، واخا راه باقي كاين خصاص في الشيافر، راه حيت قد ما تزادوا الشيافر كيتزاد ال matériel. لازم يدخل راسو هاد المعلومة هادي، يجيب الله، ما عليناش. l'essai على جهة الكريسون كيبقى صعيب، باش نوضح هاد النقطة. تقدر تكون حريفي وما تجيبوش. دابا à part l'essai يكونوا كيف نقولوا كيكونوا شي خداع كيديروهم شي وحدين، ما عرفتش انا علاش. مثلا كيعطيك كاميو، كيعطيك contact، يقول لك طلع démarrer، والكاميو فيه بوطونه، فيه coupe-courant. انت كطلع كدور contact، tableau ما كيشعل فيه والو، كتهبط ال coupe-courant التحتانيه تقلب عليها في كاينه، حيت يقدر يكون coupe-courant طايحة. كتقلب coupe-courant مزيانه كتعاود والو، هو مالو راه عنده واحد coupe-courant وسط كاميو، وسط la cabine، كتكون يا اما عند رجليك يا اما ولا دير ليه واحد البوطونه تركب فيها بحال العيار، يديروهم على حساب السرقة وداكشي. غادي يجي الانسان يرد مع البال، حيت ما بغاش ما شعلش الطابلو شي حاجة ماشي هي هذيك. هو شي contact camion، خصوصا كان ال camion nouveau، شي حاجة ماشي هي هذيك، الضو ما دايرش. علاش؟ الانسان ما يتدعق ما والو. انا حضرت لواحد اللقطة وقعت عندنا في ال dépôt، خدام واحد الناس جا صيفطوا لهم شيفور، ولكن هما صراحة ما عندهم لا l'essai لا والو، خدموا مثلا صافي، خصوصا شيفور توسط الشيفور صافي كيجي كيخدم حريفي حريفي ما ندوش عليه. طاع contact قال لي سير كروشي ديك الرموك. دابا الاشكال في كاين ان الدري الشيفور اللي حط ديك الطبلة عنده FH فيها الله معالي، والكاميو اللي بغى يشد شيفور جديد فيه ال ventouse، بغات هاد ال ventouse على حدو ما توصلش لديك الطبلة، حيت الاخرى عالية كانت في البوتشار عندها الله معالي بزاف، ضروري تهبط بيكيات شوية. الشيفور ما داش فهادشي، جا démarra راجع marche arrière، pivot. Pivot شنو هو ال pivot؟ Pivot هو ديك واحد البياسه كتكون خارجه وسط في الطبلة، هي اللي كتشد، هي اللي كتخشى في السيليط باش كتشد الطبلة مع الرموك. السيليط هي ديك الصفيحه اللي كتكون في اللور ديال ال traction، في اللور ديال الرموك، كتخشى فيها واحد الحديدة سميتها pivot، كيدور عليها بحال واحد القضية حنا كنقولوها المقص، باش الطبلة كتجر au même temps شوية مع كتكون مكريسيه وداكشي، باش الا بغيتي تدور وداكشي كتعاون. السيد دخل اكثر من القياس، شكون اللي فراناه؟ فراناها مول الشي. انت كتسمعوا الغوته كان يتوشي الكاميو من اللور، نزل قال لي واش مالك؟ قال لي انت واش ما كتشوفش؟ قال لي كتبان لك الطابله عالية، هبط بيكيات. قال لي راه ليا خويا دوك السوارت سير الله يسهل. الانسان بحال هاد اللقطة يلاحظ، عطاك مثلا tracteur قال لك سير كروشي، لاحظ وصلت لعند الطابله، رجع شوية حتى لعند الطابله وشوف، تقدر تكون الطابله هابطة بزاف توشي لك بنواش، تقدر تكون عالية بزاف، انت من تهبط تشوف. هي ما نهبط نشوف اش واقع، فهمتش؟ ما فهم ماشي زعما انا حيت حريفي ما نرجع direct ولا لا، هبط نشوف اش واقع. كتشوف كتكروش، تركب تيوات ديالك كدور بالكاميو. واحد النقطة دابا أغلبية l'essai كيكون ال camion déjà خدام، ما تحتاجش تقلب لا زيت لا ما. مشيتي شي كاميو لقيتيه واقف راه خصك تقلب الزيت ولا الماء قبل ما démarrer. تقدر تكون الا كان كاميو قديم شوية، تقدر تكون شي fuite ولا شي حاجة ولا فيه الزيت قليلة ولا هادي تعرف راه démarrer. ولكن خصك تقول لي جيب لي مثلا الزيت، حيت الانسان عنده واحد الكاميو حتى هو راه خايف عليه، راه من حقه رزقو هذاك حتى هو راه خايف عليه. انت خصك تكون عندك الملاحظة، هاد الحرفة هذيك تحتاج شوية الملاحظة. Après راه كت vérifier الوريقات ديالك. انا درت فيديو déjà على الوريقات، بنادم خصو يكون عارف الوراق ديال الكاميو، راه ما كاينش اللي يحضرك. كاين واحد النوع اخر في l'essai كيقول لك يلا نجيبو دوره. قلت انا كيقول لك يلا نجيبو دوره. علاش؟ اول حاجة كيشوفك انت كيفاش كتعامل في ال circulation، في السوقان، كيفاش تدور، كيفاش دير. وحاجه واحدة اخرى كيفاش تستف فيتاسات، كيفاش تكراطي. واحد الصديق كان مشى دوز واحد l'essai مؤخرا مع واحد الشركه، دوزو les chauffeurs معاهم نيت. ملي ريحنا في القهوة قال لي ودي ما عيطوش ليا، قالوا لي سير تكون شي حاجة ونعيطوا لك. قلت له ودي راه اشنو وقع في l'essai؟ عاود ليا. دابا الدورة مزيره، هو مخرجها سولو ماشي ترمو، الدورة مزيره، هو خرج solo. Normalement انت خصك تشوف في المراية الروايد فين واصلين ملي تبغي تدور. الا بانت لك الدورة ما مخرجاكش واخا تخرج في الجهة الاخرى، ما عندك ما دير، غتخرج حتى للجهة الاخرى واحد شوية وتعمر وتخرج عادي. الموك راه كنخرجوا على حدنا وندور، ما عندنا ما ندير. هو ما بغاش زعما يخرج الجهة الاخرى، جمع طلع فوق التروطوار، ما قال لي الاخر والو، خلاه جاب مع ديك الدوره. قال لي صافي مزيان، حتى تكون شي حاجة نعيط. انت ديما ملي تبغي تدور ولا شي حاجة، بعدا قال لك نجيبو شي دوره ولا شي حاجة، ديما كبر الدورة ديالك. كبر الدورة ديالي كامي واحد. دابا هو يحضيك واش ترونفلي بزاف، واش غادي دير. هو بالنسبة لاي شيفور كاميو اول مرة كيسوقو كيكون واحد شوية الاختلال في الفيتاسات، عادية القضية هادي. وهذاك اللي يدوز l'essai تا هو عارف انها عادية، غير هو الطريقة كيفاش دير وكيفاش تتعامل هي اللي كتبين انك واش شيفور ولا لا. ما تحاول لا تكذب لا والو. غادي يقول لك تلقى مثلا شي فيديوهات كيفاش زعما تخدعهم ودير l'essai ولا هادشي، راه ما فيهش داكشي. راه كاين شركة مثلا راه كيشوف ال permis شحال فيه، راه كيشوف ال permis شحال فيه، مازال عندك permis قديم وما عمرك سكتي به ولا. اما ال permis مثلا يلاه عندك فيه حال وجيتي دوزتي l'essai، عدالة قال لك سرحها direct، سرحتي direct دخلتي صافي، عطاك كاميو وقال لك سير ترزق الله. راه عارفك هو انت راه ما واصلش واحد ال niveau كبير في الحرفة، وانت هو هذاك هو الطلب ديالو، يا اما على حساب ال salaire، يا اما على حساب les conditions، يا اما على حساب حتى وزارك. هادشي كيبقى ارزاق. يا الوقت اللي كنا حنا كان واحد l'essai، كان اصعب l'essai كاين، كان هو اللي عند شرايبي، واش باقي عنده دابا ولا ما بقاش، اللي عنده الكاميوات الخضرين، كان عنده l'essai صعيب، كيمشيو حريفيه وما كيجيبوش. اش كان كيدير لك؟ كيدير لك جوج باشي، كيدير لك جوج طوابل ولا جوج لبانات، كيدير لك واحد الباشيه قدامك كيقول لك ادخل، وعلى جهتك وما تدخلش، خاصك تدخل بالعبار. علاش؟ حيت انت مثلا ملي كتجمع، ها انت جاي ملي كتبغي تعاود ترد تبان لك la cabine غادا للباشيه، غتوشي في الباشيه، كتعاود تسرح تعاود ترجع. كاين اللي كيبقى يتسرح ثلاث المرات ربعه والو. كان هذا من اصعب ليسيات اللي كاينين. واش باقي دابا كيديروا ولا لا؟ قلت لك كان باقي كيديروا راه صعيب باش تخدم معاه. انا قلت ربما ما بقاش كيدير. هو الانسان ما عندكش مشكل، كتمشي كدير التجربة ديالك، تسمع l'essai في شي بلاصة كتمشي كديرو. انا الحمد لله الاخوان، اش نقول لك، l'essai واحد دوزت في حياتي واحد ولد فيكيك، ما تبقى هنا الخدمة ديال المرسى راه ما كاين لا l'essai لا والو. باش نكونوا واضحين، تكون انت خدام مثلا، انت تكون خدام في واحد الكاميو وكتبان لك شي بلاصة، خصوصا لك كنتي خدام نزلتي من كاميو لكاميو، كتبان لك شي بلاصة ولا كتسمع شي واحد في الدراري صحابك كيقول لك راه كاينه بلاصة عندنا، كتعيط ليه السلام عليكم السلام، ما فيها باس عادية، راه كطلب الخدمة ماشي كطلب شي حاجة. كاينه شي بلاصة هي مع من خدام وهادي، كان كتاب لك في الرزق راه كيعيط لك. انا ملي كنت في لابان، حسب واحد الصديق ملي كناقش انا وياه شي، ملي كنت في لابان شحال من بلاصة كتجيني في الطبلة، وملي كيسمعني داك ال patron ما عمرني خدمت في الطبلة ما كيبغيش يخدمني، كيسولني direct، ما كنكذب عليه ما والو، واش عمرك خدمتي في الطبلة؟ كنقول ليه لا حدي لابان. كيقول لي صافي ما كيخسرش لك، كيقول لك ودابا نعيط ليك ونشوفوا شنو كاين، وهادي كتقول لي مرحبا صافي وكتحبس هنا. بقيت بحال هكذا حتى واحد النهار واحد ال patron قال لي: واش عمرك خدمتي في الطابله؟ قلت لي لا. قال لي: اجي راه الدراري يوريوك. وهادي فعلا كتسول وهادي ما كتحتاجش شي مجهود ولا شي حاجه، واحد 10 ايام، 15 يوم كاع، راه خاصك اللي يصبر عليك، فهمتيني؟ كتبقى جاي داكشي في الارزاق. هو اهم حاجة الانسان كيدير السبب، سمعتي كيف شي حاجة كتمشي. واغلبيه دابا الشركات شنو كيديروا؟ بحال دابا هو مثلا عارف راسو يخرج واحد 10 كاميوات في راس العام، ماشي تيجيب الكاميوات يوقفهم عاد يقلب لهم على الشيافر، لا، يبدا يدوز في l'essai لعباد الله. كتجي انت غتباك كيعيطوك مثلا النهار فلان فلاني يجي مع الصباح، راهم مخلين كاميو. واغلبيه ما عرفتش علاش اخويا كيخليو camion la ferraille، ما فهمتش انا، كيخليو كاميو. كتجي نتايا دوز l'essai معاه، كتزيد بحالياتك، كيقول لك باش ما كان نعيطوا ليه، باش نهار كيجيو الكاميوات كيكونوا الشيافر موجودين. القضية اغلبية الشركات ولاو كيديروها، حيت كاين اللي خدام وكيمشي يدوز معاهم l'essai، كيقول له عيطوا لي هادو احسن من الاخرين. المهم اخوان، اللي فات دوز شي نوع ديال l'essai ما جبدناش حنا دابا، اولا داروا معاه شي حاجة ولا هادي، خلى لينا في les commentaires باش كلشي يستافد. دابا انا نقول قلت انا لكم التجربة الشخصية ديالي وداكشي اللي عارف، داكشي اللي حضرت ليه. كاين ربما كاين بزاف د الحوايج انا ما عارفهمش، طاحوا فيهم الاخوان معنا هنا في القناة، كتبوهم لينا باش كلشي يستافد. المهم اخوان، نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا استفدتوا معنا. بالنسبة للاخ اللي قال لي عاود لي على ال déclaration داكشي، اش نقول لك، ما تقدرش دير على داكشي فيديو، حيت كل الظروف باش خدام. كاين اللي مديكلاري بالسميك، كاين اللي مديكلاري بداكشي اللي جاب، كاين اللي مديكلاري ب 3500، 4000، ما عندهاش واحد القوة نقول ولا واش دير. كاين اللي داير لك 90000 ريال، كاين اللي داير لك 60000 ريال. علاش كتلقى مثلا هذا كان في هاد الشركة كتقول ما علاش تحول، راه كيتحول على حساب الظروف ولا على حساب الاوراق ولا على حساب، كاين شي حوايج كتخلي الانسان يتحول. المهم نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا استفدتوا معنا. تهلاو في ريوسكم ونهاركم مبروك.